وصفتنا لليوم وصفة من أكثر الوصفات الرائعة اللي عملتها بحياتي. هاي الوصفة بقدر أسميها صنع بحب. اليوم راح أشارك معكم طريقتي بعمل صينية السمكة الحارة بالبطاطا، والبطاطا طعمها خرافي عالم تاني. إذا كنتوا لأول مرة بتشوفوا فيديوهاتي بتمنى تعملوا متابعة، تدعمونا بلايكات وتعليقات لأنها مهمة جدا لرفع الصفحة. وراح أشارك معكم كمان طريقتي بعمل البقدونسية بالأفوكادو. طبعا البقدونسية أنا نزلت طريقتها وراح أحط لكم الرابط في أول تعليق عشان تستفيدوا منه. وإذا حبيت الوصفة بتقدر تعملها مشاركة على صفحتك عشان تستفيدي منها، وأنا متأكدة إذا عملتيها راح تدعي لي بالخير. تعالوا نحكي بسم الله ونبدأ في المقادير. هلا بالبداية جبت أنا سمكة وزنها 1 كيلو جرام، نوعها سمك الموسى العملاق هيك اسمها. أنا نظفتها وعملت فيها فتحات وراح أجهزها للتتبيلة. هلا راح نبدأ بالتتبيلة. بدي شاف الخلاط راح أحط فيه 4 أسنان توم ل5 أسنان. طبعا بدي بصلة متوسطة قطعتها، زنجبيل طازة إذا ما في ممكن نحط بودرة، فلفل حار نص قرن أحمر ونص قرن أخضر، نص حبة فلفل خضراء، عصير حبتين ليمون. راح أحط زيت زيتون كمية هيك منيحة 5 معالق، معلقة كبيرة خل أبيض، معلقة كبيرة ملح طعام. هلا عندي معلقة صغيرة بهارات مشكلة، معلقة صغيرة بهارات سمك، هاي بتيجي علب جاهزة زي هيك. عندي معلقة صغيرة كمون، معلقة صغيرة شطة حارة، معلقة صغيرة دبس فلفل بتعطيها كتير طعم زاكي. راح أضربهم على الخلاط وهيك بتصير النتيجة النهائية جاهزة للتتبيلة. هذا راح أديرها على السمكة، أفرك فيها السمكة كويس وأحاول أدخل التتبيلة بالفتحات اللي عملتهم بالسمكة وبطن السمكة. وأنا راح أغلفها وأخليها ليلة كاملة. انتوا بتقدروا تخلوها من 4 ل 5 ساعات، بس كل ما ضلت بالتتبيلة بتكون أطيب وأزكى. هيك أنا تبلت السمكة. هلا راح أغلفها وأحطها بالثلاجة لتاني يوم. هلا تاني يوم راح بلش أعمل بالتتبيلة. عندي ربع حزمة بقدونس غسلتها ونظفتها وفرمتها، حبة بندورة، بصل أخضر ممكن بصل عادي، معلقة كبيرة شطة حارة، والتوابل ربع معلقة من كل ملح، كزبرة ناشفة، بابريكا، وبقدون سماق، وفلفل أسود، وزيت زيتون. هلا راح أحرك التتبيلة كويس وراح أبلش أحشي فيها السمكة. هلا مش كل التتبيلة راح أحطها بالسمكة، حطيت شوي بالسمكة والباقي راح أخلي لها البطاطا. هلا جبت 4 حبات بطاطا قطعتهم دائري بهذا الشكل، راح أحط عليهم باقي التتبيلة وأفركهم كويس بالتتبيلة اللي عندي. بعدين بدي أبلش أصفت حبات البطاطا بصينية السمك. هلا راح أبلش أحط البطاطا حتى تحت السمكة. راح أحط كل قطع البطاطا الموجودين عندي بس، وراح أحط على السمكة كمية منيحة هيك من زيت الزيتون، وكل التتبيلة بتضل معي بحطها فوق البطاطا. حطيت زيت الزيتون بس، وراح أجيب ورقة زبدة أنقعها هيك شوية مي أقبلها عشان ما تنحرق معي، أحطها وأحط عليها قصدير، وأحط السمكة بالفرن لمدة أنا أخذت معي نص ساعة. يعني طلعتها طلعت هيك، طلعوا كيف النتيجة مستوية. بعد ما تستوي السمكة كويس بدي بس أحمر وجهها وتكون هيك السمكة عندي جاهزة. أنا هيك حمرتها صارت عندي جاهزة تمام وجاهزة للأكل، والبطاطا مستوية تمام وريحتها خرافية. هلا راح أزينها تزيين بسيط، بس بندورة تشيري أو البندورة الكرزية ورشة بقدونس، انتوا زينوه حسب متوفر عندكم. هاي هيك السمكة صارت جاهزة للتقديم. وراح أقدم معها طبعا البقدونسية اللي عملتها بالأفوكادو والطحينية ونزلتها بريلز. راح أحط لكم الريلز في أول تعليق مثبت عشان تستفيدوا منها. وهي النتيجة النهائية السمكة الحارة مع البطاطا. إذا عجبتكم النتيجة ما تنسوا تشتركوا بالصفحة، تعملوا لنا متابعة عشان الصفحة تكبر فيكم، لأن نحن بنكبر فيكم متابعاتكم. الوصفة رهيبة وزاكي كتير وبتنفع العائلة. ما تنسونا لايك وشير، تعليقات حلوة. يعطيكم العافية وصحة وعافية مقدما للي بده يجرب.